حلو، طيبة كتير. شو هي؟ قائمة فطور المطعم الجديدة. انت شو عم تساوي؟ مين اللي سمح لك تفوتي لهون؟ شبك ما تردي، عم بحكي معك، شو ما عم تسمعي؟ عم اسمعك، بس انت اللي صاير لك شي، مو شايفني انه عم اشتغل؟ أنا عم أسألك، مين اللي سمح لك تشتغلي هون؟ هذا مطعمي أنا. قلت لي مطعمك؟ ليش انت مو سجلت كل املاكك باسمي؟ صح هالحكي؟ شو؟ لا تتذاكي علي. لو كان هذا المطعم فعلا بهمك امره، كنتي ما عملتي اللي عملتيه قدام المستثمرين. لبرا. شوريا، أنا عم حذرك، هذا مطعمي أنا. إذا أنت حابب تروح تفضل، فيك تروح، بس أنا ما رح روح لمكان، مفهوم؟ بعد. شكرا. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.